سفر أرميا أصحاح 31 وآية رقم 16. هكذا قال الرب. أرميا 31 آية 16. امنعي صوتك عن البكاء وعينيك عن الدموع. امنعي صوتك عن البكاء وعينيك عن الدموع، لأنه يوجد جزاء لعملك يقول الرب، فيرجعون من أرض العدو. كانوا بيبكوا الأمهات في ذلك الوقت عشان أولادهم اتخذوا إلى السبي. رسالة الرب لهؤلاء: لا تستسلموا للأحزان، تستسلمش للحزن، ما تستسلمش للبكاء بسبب انك فقدت شيء. هم فقدوا أولادهم. الرب بيقول لك لا تستسلم للحزن، لا تستسلم للدموع. ممكن تبقى بتشتغل وفي شغلك فقدت حاجة، خسرت حاجة. هل أنت متألم بسبب أنك فقدت هذا الأمر، فقدت هذا الشيء، فقدت هذه الأموال؟ حزن اللي كان في الأمهات دول أعظم بكثير. ليه؟ لأن أولادهم اتخذوا، يقول الكتاب إنهم مش قادرين، مش رافضين يتعزوا لأن أولادهم ليسوا بموجودين، تاخدوا في السبي، مستسلمين للحزن. اوعى تستسلم للحزن، اوعى تستسلم للدموع أيا كان ما حدث. ما تزعلش على حاجة هذا الحزن الرديء، لأن إلهك هو إله الرجاء. وفي أرميا أذكركم أرميا 29، يعني قبل الجزء ده بإصحاحين: لأني عرفت الأفكار التي أنا مفتكر بها عنكم يقول الرب. أنت شايف الأمور صعبة قوي وحزين، شوف الرب يرى الأمور كيف يرى الرب أمورك. أرميا 29: لأني عرفت الأفكار التي أنا مفتكر بها عنكم يقول الرب، أفكار سلام لا أذى، لا شر، لا أذى، لأعطيكم آخرة، يعني هديك مستقبل مختلف ورجاء. دول ما عندهمش أمل. اوعى تزعل لما تحس ان اولادك بعدوا عنك، لما تحس ان حد مثلا من اولادك ابتدت القيود تأتي الى حياته او الفشل يأتي اليه. ليه؟ لان الهك حي. هكذا قال الرب: امنعي صوتك عن البكاء وعينيك عن الدموع، لاني انا، معنى الآية، لاني انا اله الرجاء. لاني انا الاله الذي
يحول اللعنة إلى بركة، لأني أنا الإله الذي يخرج من الجافي حلاوة، العكس، ومن الوحش الآكل يخرج طعام. اوعى تيأس، اوعى تستسلم للحزن، اوعى تستسلم للاكتئاب، ايا كان ما يحدث، ايا كان. ثبت عينك على الرب. والرب يقول هنا لأنه يوجد جزاء، مكافأة. عارف لما الرب قال أبوك الذي يراك وانت بتصلي في الخفاء يجازيك، يكافئك علانية. بدل ما تستسلم للحزن، تعال بهمك إلى الرب، تعال، لأن الرب يكافئك، لأنك أتيت إليه، لأنك وضعت همومك عليه. توجد مكافأة، ده معنى كلمة جزاء. ماذا تقول الآية؟ فيرجعون. شوف الصلاة، ماذا تفعل الصلاة؟ الصلاة تغير كل شيء. بدل ما تستسلم للحزن، تعال للرب، اطرح همك عليه، ارمي همومك عليه. ملقين كل همكم عليه، ارمي همك على الرب. كلم الرب عما حدث. توقف عن دموع اليأس، توقف عن دموع الشفقة على النفس، توقف عن دموع الاستسلام لما حدث، لأن إلهك عظيم. وحينما نصلي بإيمان وبثقة، ماذا يفعل لهؤلاء الذين ذهبوا إلى السبي؟ يقول الرب فيرجعون من أرض العدو. باسم الرب يسوع، أي حاجة اتخذت منك وراحت أرض إبليس، ما تقعدش تتحسر على ما حدث. ده الحسرة والشفقة على النفس ودموع اليأس لا تفيدك، دي تفرح إبليس. ارفع ايدك كده وقول باسم الرب يسوع لا أريد أن أفرح إبليس. لما أزعل كده واتضايق ومستسلم للي حصل، يبقى أنا بفرح الأرواح الشريرة. أنا لن أفرح الأرواح الشريرة، لأني أعرف إلهي. أيا كان سبب ما حدث، الرب يرد. هنا بيقول يرد الأبناء الذين ذهبوا إلى أرض العدو. بدل الأم ما تستسلم لليأس عشان ابنها بقي مدمن مثلا، تحط الآية دي قدامها. لا تضيع صلواتك، صلوات الإيمان لا تضيع. صلوات الإيمان ترجع الأبناء من أرض العدو.